السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوان، بغينا نشاركوا معكم هذا الفيديو هذا. الناس اللي كتفهم في هذا الشيء هذا، الله يرحم الوالدين، شنو هي هذا الشيء اللي خارج من الخوخ؟ هذا الشيء، شنو هو هذا الشيء هذا؟ غتقول لي العسل. حنا عارفين العسل تيخرج من بطون النحل، ولكن هذا راه فهمتي راه ماشي عسل، هذا شي لعيبه دقنا، راه محلو ما والو. ها هو ما عرفنا شنو هو هذا الشيء هذا. خوخه صحيحه وهادشي خارج منا، ما عرفنا شنو هو هادشي هذا. المهم راه خوخ، اللهم بارك، السلعة راه مليحة تبارك الله. هادشي راه ما عرفناش شنو هو هادشي هذا. غتقول لي عسل، الله اعلم. الناس اللي كتعرفني وكتفهم في هادشي تفيدنا، الله يرحم ليها الوالدين. هادشي اللي كاين، المسليعه راه تبارك الله، اللهم بارك. واللي كيفهم في هادشي خلينا شي commentaire، الله يرحم لي الوالدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.